اسمعوا، لما قلت مثل شيري شيري لك شيري لك والله داخله ب mood صار ما بعرف قد ايه عم بضحك على تصاميم عاملين لي اياها صفحة fans هيك، كثير بتضحكني. ححط لكم مقطع منها. كيفكم؟ شو الاخبار؟ تعالوا سليكم، شوفي وراكم، شوفي عندكم. ححط لكم box، اكتبوا لي اللي بدكم اياه وانا هون لبكره. يلا، متى بتنزلي فيديو اليوتيوب؟ فيديو اليوتيوب بينزل بكره، هو جاهز بس تأخر لجهز. بايخ الإنسان. أرجوك لا للأضواء. صح صح. المهم الفيديو بينزل بكره، بفر الضحك، بفطس ضحك. so أنا شفت الكواليس امبارح على التخت، الله ضحك، أقسم بالله العظيم شفته مو معدل، شفت الفيديو مو معدل، فطست الله ضحك على التخت. يا قلي كمان عن أقسم الفيديو. بالله. ها؟ قلي كمان شغلات حلوة عن الفيديو. يعني الفيديو ممتع لدرجة الإمتاع. Wow. والله العظيم مو مزح، أقسم بالله، مو لأني أنت مصورتيه، بس مو لأنه الفيديو أنا. أسطوري. الهودي والله thank you so much. يعني انا لكل حدا سالني عن الهودي من وين، والله ما في غيرك سالتيني. واليوم جلال كثير مبسوط على ال group تبعك. ايه، by the way، انا عندي هذا الشيء حاطته بالانستغرام، group بحكي معكم، قام ضفته لجلال بيسليكم لما هيك نتسلى مع بعض. كثير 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 عم بسلي. بس ادائك سيء، عم بفكر اشيلك. ايه. No بس شوفوا لي، شوفوا لي هالهودي، هي من خطيبي حبيبي، يعني هو كتير هيك حباب وحلو ومزوق غير روحه. من رامي، من رامي. كتير حلوة، بحبها هاي الهودي، كتير بتعني لي. He just doesn't care. He just doesn't care. لا عن جد، هاي جاب لي اياها بعيد ميلادنا، هاي هو وهي انا عامله. Okay، مين اكثر وحدة عجبك لبسها بالحفلة من غير العروسة؟ انت كشاب مين عجبك؟ عادي عادي، أخوية يعني. أخوية؟ ايه يعني انت مثلا، انت اليوم fashion designer، انت كوكو شانيل، شو عم تعمل؟ بفهم عليك. انت اليوم كوكو شانيل، مين ال look اللي عجبك؟ بنات. بنات. Okay، عندك اول شيء look ك انت. لك قوي look كثير ها؟ اقسم بالله العظيم look ك يفوز. يا قلبي انا. كثير قوي. يا قلبي انا. عندك مين كان، مين كان في بنات؟ كله بنات. لك مين كان في، ذكريني. انا بحس look دانا كان حلو. ما بتذكر. اللي صممت فستان شيرين، يعني شدني اللون اللي لابسته. شوفوا انا شلون عم بقيم، شوفوا منظري وانه بقيم العالم. دانا لبسها كتير حلو، حبيت، كان اللون هيك بنفسجي بس غامق، يعني ما مفهوم، وفي هيك حاطه شي فوقه. دانا كان كتير حلو. فستان شهد حبيته. فستان شهد حلو. الكل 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 كان طالع حلو ما شاء الله. القمرات. لك انتي كلهم طالعين حلوين، بس انا صح، ليش كان كلهم حلوين بحفلة؟ ما شاء الله والله ما بعرف، حلوين يعني. شو يعني، شو نعمل؟ يعني انا ما عرفت على مين اطلع مين ما اطلع. انت ما بتطلع. شباب وبنات اصلا. يعني انت طلعت يعني على اللبس، على اللبس. Okay، بحس ما اعطيناكم جواب. انا اعطيتهم اسم برا العيله، قلت دانا، عجبني ال look والفستان، كيس كيف كيس كيس كيف مفصل، وهي مفصلته يعني على حالها. فدانا Okay. ال designer خارج العيلة، اعطيني اسم. Okay يعني بسرعة بسرعة اختصر. يعني خارج العيلة كمان، خارج عيلة أسامة وخارج عيلتنا. ايه. Okay تمام. عندك فستان بيسان كان حلو. فستان بيسان كان كثير حلو. كان لونه كثير حلو. بس أحمر. انت اللون الك اغمق. انا burgundy. ما بفهم بالالوان انا، عندي burgundy. احمر احمر. ما في احمر احمر، في 500 الف shade احمر. انا ما بشوفه، ما عم الوان. يلا. Okay. فستان لانا كان حلو. فستان لانا كان قوي، فستان لين كان حلو. فستان لين كان حلو، نفس اللون هن. إيه. بس look ات مختلفة. شباب. شباب يعني هو انا look ي انا كان يعني كثير حلو كمان، انصفيني شوي اختي. look خطيبي كان كثير حلو. لبس رامي كان حلو صراحة، يعني ما بزعلك. يلا قوي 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 قوي. شباب. شباب. خالو سليمان كان لبسه حلو. خالو سليمان كان لبسه حلو. تحسوا هيك مصاصين دماء، مصاصين دماء. What؟ البابيون تبعه. ايه ايه تذكرت هلا، تذكرت لما قلت. قولي والله ما تذكرتي؟ No. Okay، مين كمان في شباب؟ والله نسيت. وانا نسيت، ذاكرتي زبالة. اخ، قوم ناكل اوميجا 3، رح اجيب اوميجا 3 ناكل. والله بجد لازم ناكل اوميجا 3 وزيت سمك لانه ذاكرتي كثير سيئة. I don't like it يعني. بسم الله. Omega 3, omega 3, we need omega 3. شو معي مشان نتغذى؟ هلا اول ما اكل حبة رح اتذكر اسماء. Okay يلا عم نعمل. هي الك، هي الك. والله. شوفوا هي قد راسي الحبة هي. هلا هيك رح انا اصير. مستحيل ابلع هاي الحبة. طفت، رح اصير جيمي نيوترون انا. انت بدك انيت المايك على شكل حبة. والله. على قد ما بس شغله صغيرة هيك هيك حطها. جلال عنده مشكلة، ما بيعرف يبلع حب. بلعتيها؟ ايه. مستحيل ابلعها كذا. صارت بالامعاء الدقيقة. كول كول عادي. والله عادي. ما بقدر ابلعها. لا هون. والله جلال ما بقدر بيقدر أبلعها. ياكلها. والله العظيم ما بقدر، مو بيقدر. مزح. والله عن جد لازم يعض الحب لحتى يقدر الأدوية، يعني بيعض. يعني حبة البنادول بكسرها، يعني حبة البنادول بتصير بودرة في تمي بعدين ببلعها. معتوه يعني. هذا شو اعمل فيها هاي؟ المهم خلينا نكمل فقرتنا لحتى تذكرت. هلا تذكرت، سبحان الله، وقف. الكل كان بجنن. رح اخذ وحده ثانية. لا لا، الكل الكل ما شاء الله. لا والله ما شاء العظيم الله. انا قلت لك اياها انه لوكات الكل كانت حلوة. بابا خذ اوميجا 3 مشان بس- الذاكرة. ليش ما يكون في ذاكرة بالأول؟ خذ بابا خذ، هاي مي كمان. لك الله بابا تقدر تبلع الحبة؟ Okay guys، so رح نلعب لعبه نسليكم، اللي هي بتعرفوا كيف لما تحطوا السماعات بتفكروا انتوا لما عم بتغنوا مع الغنية صوتكم wow. رح نلعب لعبه نحط سماعات ونختار غنية ونغنيها بس بدون ما نسمع صوتنا وبكل شيء عنا، بكل قوة عنا. Okay جلال جاهز؟ شروان؟ جاهز. Okay يلا يلا، 1 2 3. ميكروفونك حلو كثير عن جد. Yeah. انت ايه مش كفاية عليك تجرحني خلاص عيني. خلاص. انت ايه، انت ليه بس. دموعي وحبيبي تهون عليه. الله طيب. طب وليه انا راضية انك تجرحني وروحي ليه؟ طب وليه يعني ايه دم ذهبي وعشت ليه؟ ده ايه مش كفاية عليك تجرحني خلاص حاسس صوتك عليك. باب. انت إيه. باب بده تسييج. ايه، انت ايه جيب لك زورات. حبيبي تهون عليك. لو كان ده حب. طب وليه شو بك برو؟ انا شو بك؟ راضية انك تجرحني حقي فيك. لو وليه يعني ايه دم ذهبي وقلت ديك. شو بك شو بك؟ لو كان ده حب الله. حاولي منه. الله. لو كان ده ذنبي هتوب عنه، لو كان حبيبي لا عيش في جراح، لا عيش في جراح. الله. لو كان ده حب يا خلص ويلي. خلص. ليش؟ يا ويلي من يلا رح نغني Okay، الشامي. الشامي. يلا. حسبت حسابي ما تخلينا نام، ركضت بأحزاني ويا ميمي كل أحزان. ما حسبت حسابي ما تخلينا نام. تركتني بحزاني ويا ميمي كل احزان. بعتي قلبي وليه نسيتي كل شيء يا ما قالوا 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 ضاع. بتضحك علي. اسمعي هلا البيت. نسيتي كل شيء يا ما قالوا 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 ضاع بالدين وشحادة خدت انا غرامة رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة يا ماما وليه هي بالدين وشحادة خدت انا غرامة رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة يا ماما وليه. يا عيوني بيرسموني لامة حكيكي موسيقى يا دقيقة كني سنة قدام. يا عيوني يعني؟ بيرسموني لامة يا دقيقة كنا سنة قدامة. لك ايدك ايدك انا تخترع للنارين. بحبالي انا الخياط حايك نجوم الليل حالف لشوفك ايه. ايه بدك مي؟ بدك مي؟ جيجي بدك مي؟ انا غرامة رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة يا ماما. هاي بالدين وشحادة خدت انا غرامة. واو واو يا bro عن جد يعني يعني مو معقول. اشوف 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 شوف اغاني كمان دوري. تماما نحن وسوب العيون، نحن وسود العيون، ليلى. يا خيو العقيدة نحن وسوم العيون. يا أخي. نحن وسوم العيون. ايش عم بيصير معك bro؟ رح نغني لأصالة نصري غلبان. صراحة. غلبان قوي غلبان وعم والله صوتك غلبان. يسألني كان صوتك الغلبان. فاكرنا زي زمان. غلبان غلبان غلبان. لا تفاتوا فاتوا رمينا بماضي وحكاياته، ده فكرنا معينا هنا على خدنا يا تهيؤاته، ده فكرنا هنا بعدين جنب الشباك كان عارف فكرني حكاياته شغلتنا حياته. لا هننسى في اللي غايب مش من قلة الحبايب، ده احنا من العشايري ايه مش من قلة الحبايب، ايه احنا في العشرين. شو رح أكرر. حوالينا كتير جوا بجد جميلة يا طب انت عم تغني على اساس يعني؟ طيب. شو عم يصير معك؟ okay اعطيني المايك للمعلم الكبير هون. سجلوا لي غنية، جيبي لي غنية يلا. شو بك؟ لا حنغني كارلوس. اعطيني ال lyrics، ال lyrics. يلا أجنبي رح يغني أخوي مو أخوي كارلوس. أوه، أوه، أوه. أوه، أوه. اوه. ماشي. فرجيني فرجيني نارين فرجيني. طباشير. okay، هاي. يلا ها، يلا ها، يلا. قدمي قدمي. يلا ها، يلا ها. يلا. لك لا تحط شيل ايدك بكسترا ها. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind the silver screen and old says goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, so it's easy to pretend. I know you're not a fool. لا تبكي. Should know better than to cheat a friend. A wasted chance that I've been given. So I'm never gonna dance again. Please don't. The way that with you. اوه Oh, oh. اوه اوه. Well, time can never mend. اسمعوا اسمعوا.